اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. هالنبليس هالنبليس قلوا له تريد يصير، لا يتعب علينا الخوة بالطشرة، لا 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 يتعب علينا الخوة بالطشرة. تعبت الأم مثل ما تعبت الأم مثل ما تعبت أم التام، تعبت الأم مثل ما تعبت أم التام. تقضي اللي الحسرة تدفع بحسرة، الفلح ما عندها غيرة وتحكي ويا الفار. مو صافي حليبا يطعن الشجرة، مو صافي حليبا يطعن الشجرة. الذموني بقفاي، الذموني بقفاي يسترحبه وعطار. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي، مهدي الفهداوي، مهدي الفهداوي. المجاف الحطايب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقرة. المجاف الحطب ينشوي من الدخان، هي من الله تقتل حوبة الفقرة. يجوني ولو مشوط رزق فاهم شوف شوف. اي والله بالموادع غشيم وما اخذت عذره، اخذ رايهم حتى من اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح، اخذ رايهم حتى من اريد ارتاح. النفس لو ما رضوا يتعبوا ما جره، شمس البصرة تطلع، شمس البصرة من تطلع تنشف الماي، ويجيني صويحبي بسوالف المرة، ويجيني صويحبي بسوالف المرة. اوقف بالشمس، اوقف بالشمس وادرس مجال فيها. اي والله يا عمي، اي والله كل شي يهون بس لا تعرق العشرة، كل شي يهون بس لا تعرق العشرة. فطيرة متعيد من يجون ضيوف، ان شاء الله يا عيون، وتهلهل لحد ما تترس السفرة. الما شاب دفو ببيت اهله يرتاح. كان الأداء بصوت أحمد جعفر عوف النصيراوي، كلمات الشاعر المبدع علي المنصوري. البث والتوزيع الشبكي مهدي الفهداوي، مهدي الفهداوي، مهدي الفهداوي.